السلام عليكم اصدقائي صديقاتي، في وصفه جديدة. نديرو هنا شوية اللوبيا الحمراء، نسلقوها، نزيدو عليها شوية الماء اللي غادي تسلق فيه، وغنديروا لها شوية الزيت. باش ما تفيضش. نزيدو مليحة وغنديروها طيب. ياك بعدا زوينة اختي نورا هولندا، وانت وليت اوعر حاجة اصلا في راسك. نعم صحيح، حتى انا تيعجبني. انا واحد الوقت كنت 24 ساعة في ال live، كنعس في ال live ونفيق في ال live، وانا خارجه داخله ال live، وانا تندور خارجه داخله ال live، كنقضي اغراضي داخله ال live، جالسة مع العائلة داخله ال live، داكشي ما خدامش لقيتو. صافي بشرى الاخوان تتفهميني مزيان. غير بغيت نقول لكم رانا تنصور وتنهضر معكم وفي نفس الوقت تنصور فيديو. راه العيالات تيقدروا يديروا شحال من حاجة في ان واحد، ماشي بحال الرجال. يا انت كنتي صغيرة ديك الساعة، انا كنت شابه. والله اختي انت هاد الساعة اللي زوينة، وعلميني الفرنسي والانجلي وصافي. درت انا واحد نص بصله حمراء وكيشتو الفلفله اللي قرات حتى هي حطيتها في البيريكس لان التصوير اللي صورت تقطع على اشكال. المهم الفلفله هي هادي مع نص بصله حمراء. غادي نجيب هنايا واحد النص ديال فقوس، وواحد الطريف ديال الخيار. وواحد حبه ديال الطماطم. دابا من بعد ما تسلقات اللوبيا ديالنا غادي نصفيوها. نحن غناخذ هاد الزليفه غندير فيها واحد الضريس ديال الثوم هكا، وواحد العصرات الحامض بحال هكا، وعاد معلقه ديال الصويا صوص الصوجه تنقولوا لها. عندي هنايا شوية سكينجبير، شوية ديال التحميره، شوية البزار، عندي هنا واحد شوية الملحة، شوية ديال la moutarde، عندي هنا بصيله صغيرة حتى هي. وغنزيدو واحد المعلقة، نص معلقه صغيرة زيت العود، وغادي نزيد واحد المعلقة ديال الحليب. غادي نخلط هاد المسائل كاملة بحال هكا، وغناخذ هاد الطريف ديال الدجاج ها هو وغادي نرقدو. غناخذ هنا واحد معلقه ديال الطحين، وناخذ بيضة. وغنزيد مليحة. نجيب واحد الفرشيطه نخلط هاد المسائل، غنزيد معاهم واحد 2 معلقات ديال الحليب. دابا ها هو من بعد ما تحرك ولا على مزينات لين وناعم، واحد النعومه جميلة بحال هكا. نجيب ديك القطعة ديال الدجاج وغادي نمرمدها فيه بحال هكا. هنا غادي نجيب واحد البقيله رده تسخن، نضيف فيها زويته بحال هكا. دابا من بعد ما سخنت هذيك الزويته غادي نهز ديك القطعة ديال الدجاج ديالي وغادي نحطها في هكا. هنا غادي نجيب واحد الربيطه الصغيرة ديال المعدنوس، ماشي قصبر المعدنوس، نقطعها. غادي نخليوها على جنب. داك اللوبيا اللي صفيت ها هي هادي، غادي نزيدها من بعد ما بردات. انا هنايا غادي نخلطها بواحد المعلقة المايونيز، والاختيار تيبقى لكم الا بغيتو ديروا المايونيز بغيتو ديروا حاجة اخرى، هذا الاختيار هذا تيبقى لكم. تقدروا ديروها بزيت العود والكمون والحامض، كيف قلت الاختيار تيبقى. وغنزيد عندي ديك المعلقة ديال المعدنوس. السي عادل راه قضى عليه الصهد السي المحاور. داكشي ديال اللغة الفيسبوك. انا راس مال علاش دخلت مع اركوسا في الحوار يسحب لي واش بنو الهيثم، فهمتي؟ عاد انا كيحسب بنو الهيثم والان ها هو الطبق ديالي وجد، طبق شهي لذيذ خفيف ظريف صيفي من ديك الشيء الرفيع فاخر من الاخر. نتمنوا انكم تجربوه وتوجدوه من الاعجاب ديالكم لانه لذيذ صراحة. هكا يعني طبق متكامل. نتمنى انكم ما تبخلوش على نفسكم، ديروا شوية ديال التغييرات خصوصا في هذا الصيف والصهد، ما تنبغيوش هاي المرقه تجينا ثقيلة وداك الشيء. طبق صراحة شهي، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. غنديرهم بجوج. ها هو الطبق ديالنا صيفي رائع.